السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس في الكيمياء، درس ديال التحولات المقرونة بالتفاعلات حمض القاعدة في المحلول المائي او لي ترانسفورماسيون لي او رياكسيون اسيدو بازيك. فهاد الدرس هذا غادي نقسموه لأربعة ديال لي بارتي. البارتي الأولى غادي نشوفوا فيها لو برودوي ايونيك دولو او الجداء الايوني للماء، لا كونستانت داسيديتي او ثابتة الحمضية، لا رياكسيون دو لا باز افيك لو او تفاعل القاعدة مع الماء، لا رياكسيون دو كوبل اسيدو بازيك او تفاعل مزدوجات حمض قاعده. اذا في الجزء الاول غادي نشوفوا لو برودوي ايونيك دولو. اول حاجه خصنا نعرفوها هي ان الماء عنده واحد الخاصيه، هذه الخاصيه هي انه يمكن ليه يكون اسيد يمكن ليه يكون باز. اذا اي سبيش شيميك عنده هذه البروبريتي هذه كيتسمى لي زانفوتير. اذا من خلال هذه الخاصيه هذه غادي نحصلوا على جوج ديال المزدوجات. المزدوجه الاولى هي H3O بلس H2O اللي من خلالها كنشوفوا بان H2O عباره عن باز. هي المزدوجه الثانيه H2O اللي من خلالها كنشوفوا بان H2O عباره عن اسيد. اذا التفاعل بين هاد الباز مع هاد الاسيد كيعطينا واحد لا رياكسيون شيميك اللي هي H2O ليكيد بلس H2O ليكيد كيعطينا H3O بلس aqueuse plus HO moins aqueuse. إذا ثابتة التوازن ديال هذا التفاعل هي K égale QR à l'équilibre كيساوي لنا la concentration du produit sur la concentration des réactifs. Donc في هذه الحالة عندنا les réactifs هو H2O. Donc toujours la concentration égale à 1. ديما كنعتبر la concentration égale à 1. تيبقى لنا la concentration de H3O plus fois la concentration de HO-. Donc هاد la constante d'équilibre اللي تحصلنا عليها كتسمى le produit ionique de l'eau. Donc l'expression ديالها هو KE égale la concentration de H3O plus fois la concentration de HO-. إذا هذه هي أول علاقة اللي غادي تهزوها تأطروها مزيان وتعقلوا عليها. Donc فاش كندويو على la constante KE toujours elle est associée par une grandeur chimique qui s'appelle pKe. Donc avec pKe égale à moins log de KE. Donc il y a la deuxième expression. Et KE égale à 10 à la puissance moins pKe. Donc les trois expressions اللي خصنا نعقلوا عليهم مزيان. Donc la constante KE elle dépend de température. ديما في التمارين غيتلقاو بان AT égale à 25 degrés, KE égale à 10 à la puissance moins 14 et pKe égale à 14. إذا في هاد لابارتي غادي نشوفو لا كونستونت داسيديتي d'un couple acide base. إذا ديما فاش كندويو على لا كونستونت داسيديتي فإننا كندويو على واحد لا رياكسيون شيميك entre l'acide de couple acide base avec l'eau. يعني فاش كيكون عندنا واحد التفاعل بين الحمض ديال هاد المزدوجات حمض قاعدة مع الماء. إذا اوتوماتيكمون فاش تيقول لي كالكولي لا كونستونت داسيديتي ديال واحد المزدوجات حمض قاعده كنمشيو ديريكت جينيرالمون لواحد ليكسبريسيون اللي هو كا كيساوي لا كونسونطراسيون دو لا باز سور لا كونسونطراسيون دو لاسيد فوا لا كونسونطراسيون دو H3O بلس اوتوماتيكمون. يعني ماشي بالضروره انهم يعطيوك واحد ليكسبريسيون ولا ليكسبريسيون ديال واحد ليكواسيون واحد لا رياكسيون شيميك ولا شي حاجه. يعني غير كيعطيوك الكوبل اسيد باز وتيقول لك كالكولي لا كونستونت داسيديتي كنجيو ديريكتومون كنحطوا ليكسبريسيون ديالنا كا كتساوي لا كونسونطراسيون دو لا باز سور لا كونسونطراسيون دو لاسيد فوا لا كونسونطراسيون دو H3O بلس. صافي يعني بلا ما تفكر فيها غادي تجي غتحط ديريكت ليكسبريسيون وغادي تحسب. اذا هاد لا كونستونت هادي il relie avec واحد ليكسبريسيون ou bien واحد لا غروندور شيميك اللي هو pKa. pKa. Donc, comme je l'ai vu dans la première partie de pKe égale à moins log de Ke, la constante d'acidité qui a une grandeur chimique qui est pKa, et dans l'expression de pKa égale à moins log de la constante d'acidité Ka. Donc, Ka égale 10 à la puissance moins pKa. Et dans les trois expressions اللي خصكم تعقلوا عليهم مزيان. Donc, راه في أي امتحان ولا في اي تمرين في لاسيدو بازيك راه كتلقاو ولا المعايره ولا اي بارتي في لا بارتي ديال ليكزامان راه كتلقى ضروري هذا السؤال هذا
calculer la constante d'acidité, donner la constante d'équilibre en fonction de la constante d'acidité, ولا اي سؤال بحال هكا راه ديما كيتحط هاد لا كونستانت داسيديتي. دونك خصك تعرف كيفاش تحسب لا كونستانت داسيديتي، خصك تعرف لا غولاسيون اونتر بي كا ا اي كا ا. دونك نعرفوا كيفاش الا عطاونا بي كا ا نعرفوا كيفاش نحسبوا كا ا ايتترا. دونك في ليكزامبل الاول غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا واحد ليكسبرسيون ولا كيفاش غادي نديروا لا كونستانت داسيديتي اللي عطاونا واحد الكوبل ديال اسيدو بازيك. دونك في بروميير اكزامبل غيعطينا واحد ليكسبرسيون ديال كوبل اسيدو بازيك عندنا اش ا موان. دونك كا ا كما قلنا ديما هي لا كونسونطراسيون دو لا باز. دونك لا باز عندنا هو ا موان سور لا كونسونطراسيون دو لاسيد اللي هو ا اش نضربها في لا كونسونطراسيون دو اش 3 او بلس. دونك ساهله هاد الطريقه ديريكتومون كنديرو ليكسبرسيون دو لا كونستانت داسيديتي. في ليكزامبل الثاني عندنا بي اش بلس بي. دونك كا ديال هاد الكوبل هذا هو لا باز اللي هو بي سور لا كونسونطراسيون ou bien la concentration de l'acide اللي هو BH plus نضربها في la concentration de H3O plus. donc هذه هي l'expression ديالنا ديال لا كونستانت داسيديتي. دونك هادو هما الثلاث العلاقات اللي خصكم تعقلوا عليهم مزيان. هنا هو l'expression de la constante d'acidité, la relation entre pKa et kA. يعني la constante d'acidité كتساوي لا باز sur l'acide مضروب في la concentration de H3O+, pKa égale à moins log de Ka égale à 10 à la puissance moins pKa. إذا غادي نمشيو للجزء الثالث، في هذا الجزء هذا غادي نشوفوا لا رياكسيون داسيد AH avec l'eau. إذا في هاد لابارتي هادي غادي نحاولوا نديروها على شكل أسئلة. دونك الأسئلة اللي كيتعاودوا بزاف في الامتحانات الوطنية ولا في بعض التمارين. إذا فاش تيكون عندنا التفاعل ديال الحمض مع الماء، أول حاجة تيسولك عليها هو ليكواسيون دو لا رياكسيون، يعني معادلة التفاعل. أول حاجة كنديروها هو غنحطو لي كوبل أسيد باز اللي عندنا AH à moins H3O plus H2O. إذا اش غيكون عندنا التفاعل ديال AH aqueuse مع H2O liquide. اش كيعطينا A moins aqueuse زائد H3O plus aqueuse. إذا أول حاجة فاش كنديرو ليكواسيون دو لا رياكسيون تيجي السؤال التالي تيقول لك دغيستي دو طابلو دافونسمون، يعني حدد لينا طابلو دافونسمون. اذا كنرسمو طابلو دافونسمون ديالنا كما كتشوفوا هنا، وتنعمرو طابلو دافونسمون ديالنا. اليتا انيسيال لافونسمون ايكالا كومبيان؟ ايكالا زيرو. اليتا انترميديير لافونسمون ايكالا اكس. اليتا فينال لافونسمون ايكالا اكس فينال او بيان اكس ا ليكيليبر. اذا اول حاجه كنعرفوها بانه اش دوزو ديما كيكون اونيكسي، كيكون وافير. إذا في l'état initial la quantité de matière de AH كتساوي C fois V. donc A moins égale à 0، حيت باقي ما بداش عندنا التفاعل، و H3 plus حتى هو كيكون 0. في l'état intermédiaire تيكون عندنا C fois V ناقص X. إذا A moins لا كونتيتي دو ماتيير غتكون اكس. اذا هذاك الشيء اللي كينقص هنا كيتزاد عندنا في برودوي. اذا H3O بلس حتى هي غتكون عندنا اكس. في ليطا فينال غتكون عندنا سي فوا في ناقص اكس فينال. هنا غتكون عندنا اكس فينال، هنا غتكون عندنا اكس فينال. اذا ملي كنحددو الطابلو دافونسمون ديالنا كيجي واحد السؤال تيقول لك كالكولي لو تو دافونسمون فينال او نسبه التقدم النهائي. اذا اول حاجه هو اننا كنحطو ليكسبرسيون دو تو دافونسمون طو égale x final sur x max. إذا كنمشيو كنحددو x final وكنحددو x max. إذا من خلال طابلو دافونسمون اشنو عندنا x final كيساوي دونك x final كيساوي لا كونتيتي دو ماتيير دو H3O plus à l'équilibre. إذا x final égale N de H3O plus. وكنعرفوا بأن لا كونتيتي دو ماتيير هي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم.
إذا H3 la concentration de H3O plus fois V. إذا راح حددنا X final. دونك هذا هو X final. أبخي غادي نحددو X max. ديما باش تحدد X max كتمشي للمتفاعل المحيد ou bien le réactif limitant. هنا مادام عندنا تفاعل الحمض مع الماء فإن الماء تيكون وفير، يعني الماء أونيكسي. إذا المتفاعل المحيد أوتوماتيكمون غيكون هو الحمض ديالنا AH. إذا فاش كنوصلوا ليطا ماكسيمال كيكون عندنا لا كونتيتي دو ماتيير دو AH إيكال زيرو، يعني ما كيبقاش عندنا AH. إذا اش كنلقاو بأن X ou bien C fois V V moins X max égale à 0. إذا X max égale à C fois V. دوكا حنا حددنا X final وحددنا X max. أبخي اش غيبقى لنا هو نعوضو في ليكسبريسيون ديال لو تو دافونسمون اللي هو X final sur X max كيعطينا لا كونسونطراسيون دو H3O+ fois le volume sur C fois V. Donc on va simplifier par le volume. غتبقى لنا la concentration de H3O+ sur C. Donc بعض المرات كيقول لك حدد لنا لو تو دافونسمون اون فونكسيون دو بي اش. دونك حنا اش كنعرفوا بان بي اش ايكال موان لوغ دو لا كونسونطراسيون دو H3O+. اذا H3O+, la concentration de H3O+, شحال كيعطينا هي 10 ناقص بي اش. دونك الا جينا نعوضو لا كونسونطراسيون دو H3O+ بليكسبريسيون ديالها اش غنلقاو بان طو ايكال 10 à la puissance moins pH sur C. Donc هذا هو l'expression d'Otto en fonction de concentration et de pH. إذا فاش حددنا l'auto d'avancement final غادي نمشيو نحددو la constante d'équilibre K. Donc pour déterminer la constante d'équilibre associée à la réaction de l'acide AH avec l'eau, automatiquement غادي نمشيو l'équation de la réaction. ديما فاش كيقول لك حدد لينا لا كونستونت ديكيليبر كنمشيو لا رياكسيون. اذا اش كنعرفوا ليكسبريسيون دو لا كونستونت ديكيليبر K ايكال لو كوسيون دو لا رياكسيون ا ليكيليبر. شحال كيساوي عندنا؟ كيساوي عندنا لا كونسونطراسيون ديال لي برودوي سور لا كونسونطراسيون دي رياكتيف. اذا عندنا اش دوز ديما لا كونسونطراسيون ديالو كنديرو ايكال 1. اذا اش غيكون عندنا؟ لي برودوي غيكون عندنا H3O+ fois à moi كيعطينا sur AH. إذا H2O égale à 1. دونك هذه هي لا كونستونت ديكيليبر. لا كونستونت ديكيليبر ديما فاش غنخرجوها كنمشيو لمعادلة أو بيان معادلة التفاعل. إذا من بعد غادي نحددو لا كونستونت داسيديتي. دونك يلاه شرحناها دابا. اش قلنا بانه الا بغينا نحددو لا كونستونت داسيديتي غير خاصنا نعرفوا المزدوجات حمض القاعده اللي عندنا. اذا حنا شنو هي المزدوجات حمض القاعده اللي عندنا؟ هي AH ا موا. واشنو قلنا قبيله؟ قلنا بان KA égale la concentration de la base sur la concentration de l'acide مضروبه H3O+. Donc إلا عوضنا هنا اش غتعطينا؟ هو la concentration de A- sur la concentration de AH مضروبة في la concentration de H3O+. Donc غادي تجي غادي تقول لي بأنه la concentration ou bien la constante d'acidité كيتساوي عندنا la constante d'équilibre. إذا في هذه الحالة هذه فاش كيكون عندنا تفاعل ديال الحمض مع الماء ديما كنلقاو بأن لا كونستونت ديكيليبر كتساوي عندنا. إذا كنلقاو بأن لا كونستونت ديكيليبر كتساوي لو كوسيون دو لا رياكسيون ا ليكيليبر كتساوي كا. ولكن هذه ماشي ديما كتكون عندنا، وإنما إلا عندنا فقط تفاعل الحمض مع الماء سي لا رياكسيون دو لاسيد افيك لو. اوتوماتيكمون باش كيكون عندنا لا رياكسيون دو لاسيد افيك لو كنلقاو بأن لا كونستونت ديكيليبر كتساوي لا كونستونت داسيديتي كتساوي لا كونستونت دو لا رياكسيون ا ليكيليبر. ولكن غير في حاله وحده باش كيكون عندنا تفاعل الحمض مع الماء. اذا ملي كنحددوا لا كونستانت داسيديتي
في التمارين تيقول لك كالكولي لا كونستانت داسيتي. فاش كنكالكولي لا كونستانت داسيتي كيجي واحد السؤال اخر تيقول لك ديدوير لا فالور دو بي كا ا. اذا اشنو عرفنا حنا؟ كنعرفوا بان بي كا ا ايكال موال لوغ دو كا ا. اذا فاذا حددنا لا كونستانت داسيتي وحسبناها غادي نجيو غنعوضوها في ليكسبرسيون دو بي كا ا وغنلقاو لا فالور دو كا ا. اذا غادي نلقاو لا فالور دو كا ا. اذا هذه هي لا تخوازيام بارتي فاش كيكون عندنا لا رياكسيون دو لاسيد افيك لو. اذا من بعد ما شفنا في لا بارتي اللي قبل لا رياكسيون دو لاسيد افيك لو، دابا في هاد لا بارتي هادي غادي نشوفوا لا رياكسيون دو لا باز بي افيك لو. اذا قبل ما نحددوا هاد لا رياكسيون هادي ونبداو في الشرح ديال هاد لا بارتي هادي، اول حاجه خصنا نحددوها هي لي كوبل اسيدو بازيك اللي غادي يكونوا عندنا في هاد لا رياكسيون. اذا عندنا لا باز بي، دونك عندنا بي. اذا لاسيد اللي غيكون عندنا هو بي اش بلس، وعندنا اش دوزو. اش دوزو هنا غيكون عندنا هو اسيد، دونك كما قلنا في لابارتي الاولى انه كيلعب الدور ديال لاسيد بيان الدور ديال لا باز اش او موان. اذا لا باز هو اللي غيكون عندنا هاد المره هو اش او موان، والاسيد غيكون عندنا هو اش دوزو. اذا معادله التفاعل ديالنا شنو غتكون؟ هي التفاعل ديال لا باز بي وبيان لا باز بي اكيد مع اش دوزو ليكيد غيعطينا بي اش بلس اش او موان. اذا كما درنا قبيله نفس الحاجه، دونك عندنا اكيز، هنا عندنا اكيز. اذا نفس الحاجه عندنا اليتا انيسيال، عندنا لافونسمون ايكال زيرو، ايتا انترميديير لافونسمون ايكال اكس، ايتا فينال لافونسمون اكس فينال ايكال اكس ا ليكيليبر. اذا كنشوفوا بان لو كيكون ديما اونيكسي وافر. اذا ا تي ايكال زيرو بيان اليتا انيسيال، la concentration ou bien la quantité de matière de la base B هي C fois V. إذا BH plus غيكون 0، H au moins غيكون 0. l'état intermédiaire تكون عندنا C fois V ناقص X، هنا غتكون عندنا X، هنا غتكون عندنا X. في l'état final غتكون عندنا C fois V ناقص X final، هنا غتكون عندنا X final، هنا غتكون عندنا X final. اذا حنا غنكونوا دابا حددنا ليكواسيون دو لا رياكسيون، حددنا لو طابلو دافونسمون. دونك اذا باش نحددو لو طو دافونسمون فينال ديال هاد لا رياكسيون هادي، اول حاجه غنديرها هي طو كتساوي اكس فينال سور اكس ماكس. اذا الا بغينا نحددو اكس فينال و اكس ماكس كنمشيو لو طابلو دافونسمون. دونك اكس فينال شحال كتساوي عندنا؟ دونك الا جينا هنا في طابلو دافونسمون كنلقاو بان اكس فينال عندها la quantité de matière de x final, la quantité de matière de h au moins. Donc n de h au moins. Il y a la concentration de h au moins fois v. إذا x final راح يحددناها كتبقى x max. Donc x max باش نحددوها كنمشيو للمتفاعل المحيد أو le réactif limitant. بما أن H2O ونكسي، إذا la base B هو le réactif limitant. Donc C fois V ناقص X max égale à 0. Donc X max égale à C fois V. إذا حنا حددنا X final وحددنا X max. Donc إذا جينا نحطو تعوضو في ليكسبرسيون ديال لو طو دافونسمون غنلقاو اكس فينال سور اكس ماكس اللي هي اش او موان سور فوا في سور سي فوا في. هنا غنسامبليفيو في غتبقى هنا اش او موان سور سي. اذا في التمارين كتلقاو ديما ما كيعطيوكش لا كونسونطراسيون دو اش او موان، يقدر تلقاهم كيعطيوك دو بي اش، يعطيوك لا كونسونطراسيون دو اش 3 بلس. اذا باش نحسبو طو ضروري خصنا نلقاو ليكسبرسيون دو اش او موان. اشنو كنعرفو حنا في لا بروميير بارتي؟ بان لو برودوي دو لا رياكسيون كا او كيعطينا لا كونسونطراسيون دو اش او موان
la concentration de H au moins fois la concentration de H3 au plus. إذا أشنو غنخرجو من هنا؟ بأن H au moins كيساوي لينا KE sur H3 au plus. إذا إلا عوضناها في الإكسبريسيون ديالنا غنلقاو بأن طو إيكالا H au moins sur C égale KE sur H3 au plus fois C. إذا شنو كنعرفو KE égale combien؟ هي moins ou bien 10 à la puissance moins PKE au H3 au plus كتساوي لينا 10 أس ناقص PH. دونك إلا عاودنا في الإكسبريسيون ديالنا اش غنلقاو KE هي 10 أس ناقص PKE au PH هي 10 أس ناقص PH. دونك فوا سي. دونك هاد PH هادي إلا طلعناها للفوق غتولي بلس PH. إذا غنلقاو الإكسبريسيون كيساوي لينا هي 10 أس ناقص PKE زائد PH sur la concentration de C. إذا هذه هي طو اللي هي طو إيكال 10 أس PH ناقص PKE sur C. هذا هو l'expression d'auto en fonction de pH et PKE. Donc في الأول فاش كيكون عندنا لا رياكسيون دو لا باز ou bien de l'acide avec l'eau لقينا بأن طو كتساوي 10 أس ناقص PH sur C. إذا فاش كيكون عندنا لا رياكسيون دو لا باز avec l'eau لقينا بأن طو كتساوي 10 أس ناقص PH ب 10 أس PH moins PKE sur C. إذا غادي نحددو دابا لا كونستونت ديكيليبر. شحال كتساوي لا كونستونت ديكيليبر؟ هي كو R à l'équilibre كتساوي la concentration du produit sur la concentration des réactifs. Donc عندنا BH plus fois H au moins sur B. إذا la concentration de H2O كيساوي 1. إذا la constante d'acidité كنحددوها من خلال le couple acido-basique. إذا اش كنقولوا بأن Ka égale la concentration de la base. يعني كنجيو لمزدوجات حمض قاعده كنلقاو بان كا كتساوي لا باز اللي هو بي مقسومه على لاسيد اللي هو بي اش بلس مضروبه في اش 3 او بلس. دونك شنو كنلقاو بان كا ما كتساويش لينا لا كونستونت ديكيليبر. اذا باش نحددو لا ريلاسيون اونتر لا كونستونت ديكيليبر و لا كونستونت داسيديتي غادي نطلقو من ليكسبريسيون دو كا ايكال BH plus sur B fois H au moins. إذا شنو كنلاحظوا بأن كا عندها واحد ليكسبريسيون اللي هو لا كونسونطراسيون دو H3 أو بلس ولكن في لا كونستونت ديكيليبر ما كاينش فيه. دونك اش غنديرو؟ غادي نضربو في H3 أو بلس وغادي نقسمو على H3 أو بلس. دونك اشنو كنلاحظوا من خلال هاد ليكسبريسيون هذا؟ كنلاحظوا بان عندنا واحد ليكسبريسيون. هاد ليكسبريسيون شنو هو لو برودوي يونيك دو لون اللي شفناه في لابارتي الاولى هي كا او. اذا اشنو كنلاحظوا هنا؟ عندنا بي اش بلس سور بي فوا اش 3 بلس وعندنا كا هي بي لا باز فوا اش 3 بلس سور لاسيد. دونك شنو هي هادي؟ هاد لابارتي هادي هي المقلوب ديال لا كونستونت داسيديتي. اذا شنو غنلاحظوا بانه عندنا كا كتساوي كا مقسومة على كا. دونك حنا لقينا l'expression ou bien la relation entre la constante d'acidité et la constante d'équilibre. إذا غنشوفو في الجزء الأخير تفاعل ديال مزدوجتين حمض وقاعدة. دونك أول حاجة خصكم تركزوا معايا مزيان في هاد لابارتي هادي راه مهمة بزاف. يعني أي تمرين ديال المزدوجتين حمض قاعده ولا في الامتحان الوطني غادي تلقاو ضروري التفاعل ديال جوج مزدوجات حمض قاعده. يعطيه ليكواسيون دو لا رياكسيون لا كونستونت ديكيليبر لا ريلاسيون انتر لا كونستونت ديكيليبر و لي كونستونت داسيديتي كالكولي لا كونستونت ديكيليبر. هادو كامل الاسئله اللي غادي تلقاوهم ضروري فاش كيعطيوك لا رياكسيون ديال دو كوبل اسيدو بازيك. اذا اول حاجه عندنا دو كوبل اسيدو بازيك. كوبل 1
AH à moins couple de BH plus B. أول سؤال تيقول لك أعطيني l'équation de la réaction. إذا نعتبر حنا أنه غيدفع لنا لاسيد ديال هاد الكوبل هادي مع هاد لاباز ديال هاد الكوبل باش يعطينا لاسيد لاباز أ موان إي لاسيد بي أش بلس. إذا أشنو غتكون عندنا معادلة التفاعل AH aqueuse زائد B aqueuse اش كيعطينا؟ كيعطينا لا باز ا موان زائد لاسيد بي اش بلس. اذا من بعد ما حددنا ليكواسيون دو لا رياكسيون غادي نمشيو نحددو لا كونستانت ديكيليبر. لا كونستانت ديكيليبر ك شحال كتساوي؟ هي كو ار ليكيليبر كتساوي لا كونسونطراسيون دي برودوي سور لا كونسونطراسيون دي رياكتيف. إذا غتكون عندنا أ موان بي اش بلس سور أ اش فوا بي. إذا حنا لقينا لا كونستانت ديكيليبر. أبخي فاش كنحددو لا كونستانت ديكيليبر كنمشيو نحددو لا كونستانت داسيديتي دي كوبل أسيدو بازيك. إذا في الكوبل 1 اشنو عندنا؟ عندنا لاسيد هو أ اش، عندنا لا باز هو أ موان. لا كونستانت داسيديتي اشنو قلنا قبيله؟ كا كتساوي لا كونسونطراسيون ديال لا باز سور لا كونسونطراسيون دو لاسيد مضروبه في لا كونسونطراسيون دو H3O+. اوتوماتيكمون غنديرو ا موان مقسومه على AH مضروبه في لا كونسونطراسيون دو H3O+. في الكوبل 2 عندنا BH بلس B كا نفس الطريقة هي لا باز اللي هو بي سور لاسيد اللي هو بي اش بلس مضروبة في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس. إذا غنعتبر هاد لا كونستانت ديكيليبر هي كا ان وهادي كا 2 يعني كا ان وهنا كا 2. إذا بغينا نديرو لا كونستانت داسيديتي اون فونكسيون دو بي كا اش غنلقاو؟ بان كا 1 كيساوي لينا 10 أس ناقص بي كا 1 و كا 2 كيساوي لينا 10 أس ناقص بي كا 2. إذا في التمرين شنو كيقول لك؟ كيقول لك كالكولي لا كونستانت ديكيليبر كا، ولكن ما تيعطيكش لي كونسونطراسيون، ولكن تيعطيك لا كونستانت داسيديتي ولا بي كا. اشنو كدير انت؟ يعني خصك تلقى واحد لا غولاسيون كيلي هاد لا كونستانت ديكيليبر مع لا كونستانت مع لي كونستانت داسيديتي ديال لي كوبل اللي عندنا. اذا اول حاجه كنديروها هو كنحطو لا كونستانت ديكيليبر ك كتساوي لا كونسونطراسيون دو ا موان فوا لا كونسونطراسيون ديال بي اش بلس مقسومه على لا كونسونطراسيون دو ا اش فوا لا كونسونطراسيون دو بي. اشنو كنديرو كما درنا في ديك لا بارتي؟ هي غادي نضربو في H3O+ وغادي نقسمو على H3O+. ضروري باش نلقاو حيت عندنا لي زيكسبرسيون دي كوبل داسيديتي دي كونستانت داسيديتي لقينا بانهم فيهم H3O+. اذا اشنو كنلاحظوا بان عندنا واحد ليكسبرسيون هنا. دونك هاد ليكسبرسيون هذا اشنو هو هاد ليكسبرسيون؟ هاد ليكسبرسيون هو إذا درنا تساوي كيعطينا هو أ موان فوا اش 3 او بلس مقسومة على ا اش مضروبة في بي اش بلس مقسومة على بي فوا اش 3 او بلس. إذا هاد لابارتي هادي اش 3 او بلس. إذا هاد لابارتي هادي إذا هاد لابارتي اشنا هي؟ أ موان فوا اش 3 او بلس سور ا اش هي كا 1 هي لا كونستانت داسيديتي كا 1. إذا ولا بارتي جوج بي اش بلس سور بي فوا اش 3 او بلس هي المقلوب ديال كا 2. إذا لاحظتوا هي المقلوب ديال كا 2. إذا شنو كنلقاو؟ بأن كا كتساوي لينا كا 1 سور
كا 2. إذا هذه كاملة، هذه كاملة راه غتعطينا هي كا 1، هذه هي كا 1 وهذه هي كا 2 ou bien 1 sur كا 2. إذا اشنو كنعرفو عاوتاني؟ بأن كا 1 كتعطينا 10 أس ناقص بي كا 1، كا 2 كتساوي 10 أس ناقص بي كا 2، إذا 10 أس ناقص بي كا 1 سور 10 أس ناقص بي كا 2. إذا طلعنا هاد بي كا 2 الفوق اش غتعطينا؟ هي 10 أس بي كا 2 ناقص بي كا 1. إذا لقينا دابا l'expression de KA ou bien la constante d'équilibre en fonction de KA1, KA2 ou bien PKA2 et PKA1. دونك هادي عقلوا عليها مزيان وسطروها مزيان، حيت اي تمرين ديال دو كوبل اسيدو بازيك غادي تلقاو نفس ليكسبريسيون تيقول لك حسبها ليا، خصك تعرف كيفاش كتحسبها. اذا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.